توفى النقيب محمد رجب الغرياني معاون وحدة مباحث قسم شرطة المقطم بمديرية أمن القاهرة اليوم الأحد، وسادت حالة من الحزن بين زملائه ودفعته من الضباط وأقاربه. لذلك تحولت منصات مواقع التواصل الاجتماعي إلى سرادق عزاء بعد تداول نبأ وفاة الضابط الغرياني لتلقي العزاء في الفقيد. وأوضحت أسرة المتوفي أن جنازته ستشيع اليوم في مسقط رأسه. كما نعى عدد كبير من الأشخاص النقيب محمد الغرياني بعد وفاته المفاجئة أثر إصابته بأزمة قلبية. وأشاد عدد كبير من الضباط بأخلاقه وحسن سمعته بين أصدقائه وزملائه قائلين: ربنا يرحمك ويغفر لك، كنت قمة في الاحترام والأخلاق، والناس كلها كانت تشهد لك بأخلاقك، ربنا يرحمك برحمته. وفي ذات السياق توفى النقيب عبد الرحمن إسماعيل ضابط نظام بقطاع الحماية المدنية بمديرية أمن السويس أثر حادث تصادم وتشييع الجنازة بمنطقة الملاحة بحي السويس. لنختم بقولنا: اللهم ارحمهم وادخلهم فسيح جناتك. انتظروني في حلقة قادمة وإلى لقاء آخر إن شاء الله.